وصلاة الله وسلامه على رسوله المكرم وعلى آله وأصحابه الذين خرجوا بالعلم من الظلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ويا رئيس الحفلة وزملائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع العبادة. أيها الأخوات الأعزة، إن الله تبارك وتعالى خلق هذا الكون وما فيه من السماء والأرض والجبال الراسيات والشمس والقمر والنجوم التي تسبح والشجر الأخضر والنبات المتنبعة من الفواكه والثمار عبرة لأولي الألباب والنهى، وسخره لأشرف الخلق الذي أحسنه تقويما. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم فكرمه، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وأمر الملائكة بالسجدة أمامهم، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وجعلهم خير أمة وسطا ورزقناهم من الطيبات وعلمهم البيان وسخر لهم الشمس والقمر بحسبان فأكرمهم وأسبغهم ونعمهم بنعم ظاهرة وباطنة. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أيها الأخوات الأعزة، لماذا فزر الله هذا الخلق الضعيف النحيف بهذه التفصيلات؟ ولماذا كرمه بهذه التكريمات الباهرة الهائلة؟ ولماذا سخر له هذه البحار والجبال الناطحة السماء؟ ولماذا توجه بهذا التاج الفاخر العظيم من الخلافة؟ ولماذا فوض إليه الوسطية والخيرية التي ربط بها كل نبي من الأنبياء والرسل؟ أيها الأخوات الأعزة، هل تدبرنا وتفكرنا في هذه الناحية الحساسية؟ هل توجه خيالنا وفكرنا إلى هذا الجانب العميق الشامل؟ أيها الأخوات في الدين، إنه لم يبعث للعبادة والإذعان إلى الخلق وقدرته، بل إنه بعث للعبادة الواحد القهار الغفار. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إنه لم يخلق للأكل والشرب وجمع القناطر المقنطرة من الذهب والفضة والمحبة للشهوات من النساء والبنين. هذه كلها فتنة وبلاء. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. إنه خلق امتثالا لأوامر الله ونواهيه في الأرض. إنه خلق لتطهيرها من الأجناس الشركية والأبناس الباطلة الزائفة. إنه خلق لإعلاء كلمة الله شرقا وغربا، برا وبحرا، أرضا وسماء. إنه بعث للقتال والكفاح للجبابرة والطواغيت الفراعنة الذين يفسدون في الأرض. إنه أرسل لمحاربة الماكرين الخداعين من أبي لهب وأبي جهل وأحزابهم المتحمسة الذين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. إنه خلق لإخراج البشرية الضالة المتسكعة في دياجن الظلام والفساد إلى ساحل الأمن والفلاح والنجاة. إنه أخرج لتهديد المناهج الباغية المعادية إلى المناهج المستقيمة.
إنه بعث لإقلاع الجراثيم الفتاكة الهدامة التي تتعفن بها البشرية وتتلوث بها الإلهية المقدسة المطهرة. إنه بعث لنشر الرحمة والمودة فيكون ماء زلالا ويكون مطرا عزيزا للبشرية القاهلة المجدبة يسقي الجديد بنبعه فإذا به روز أبد. لكن يا خبر أسفا على الأسف إن هذا الإنسان الذي فضله الخالق أحسن تفضيلا. إنه بالى بكل غرض واهتم بكل هدف واعتنى بكل غايات من الغانية الفانية الخسيسة الدنية. إنه تفكر للبطن، إنه تفكر للمال، إنه تفكر للجاه، إنه تفكر للمباني الضخيمة، إنه تفكر ولكن نسي غرضه المنشود ونبذ غايته الأصيلة وطاح هدفه النبيل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يا حماة العزة، حاجتنا اليوم أن نعرف غايتنا ونسلك مسلكنا الصحيح ونأخذ مشرب الفرقان الحميد وفيه عزنا وفيه شوكتنا وفيه نجاتنا في الدنيا والآخرة خير وأبقى. فأجهدوا ولا تحسبوا ذهاب نفسك فيه. لا تحسبن ذهاب نفسك ميتة، لا تحسبن ذهاب نفسك ميتة، ما الموت إلا أن تعيش مذللا. بكتفي بهذه الكلمات وأشكركم على حسن الاستماع وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم